الموتور ده عايز يغير رمان بلي. هنشوف صوته. الصوت بتاعه عالي جدا، الرمان بتاعه عايز يتغير. طنبورة ترسة نفكها بمفتاح انجليزي ومفتاح 16. هو عمود 19 مللي. ده مش مفك، ده كان مفك وانا سويت الوش بتاعه عشان اطلع بيه وش الموتور ورا وقدام. صوت البلي عالي، البلي الثاني برضو. ادي الوش بعد ما طلع مفهوش اي كسر ولا حاجة. لو المفك سنه حادد كان كسر الوش هنا، لكن زي ما احنا شايفين الوش اهو سليم. الوش التاني برضو سليم. كده عشان نفك البلي هنستعمل الزرجينة. عشان نسرع عملية التركيب شوية. طبعا عملية التركيب أسهل من عملية الفك، لكن برضه عشان نسرع عملية التركيب شوية هنحط نقطة زيت بس أو شوية زيت للعمود، حاجة بسيطة عشان تركب البلي بسهولة.
هننضف مكان البلية. طبعا الملف بتاع السلك ما بنلمسوش بالمفك خالص عشان العزل. عشان ننضف الجف. وفي وردة سوستة بتركب قبل البلية الخلفية، ما ننساهاش عشان دي مهمة جدا. وبكده يكون انتهينا من تركيب البلي. هنشغل ونشوف صوت الموتور. طبعا صوت الموتور باين دلوقتي بعد تغيير البلي. الصوت هادي جدا. هنبدأ نركب الطنبورة. طبعا الصوت ده لابد يبقى في أي موتور عشان الصوت ده صوت مفتاح الطرق وهو مسؤول عن التشغيل. هنجرب تاني.